السلام عليكم. كي درتو اخوتي؟ لاباس؟ كلشي مزيان؟ نتمنىو تكونوا بخير وعلى خير ان شاء الله. دونك عندنا الكانتي ديال غدا ان شاء الله، ديال الجراند بري داميريك، اللي غيكون في اوتوستار في باري فانسن، المسافة 2100. غادي تكون عندنا 15 بارطون. دونك بالنسبة للبروميير لين عندنا من 1 حتى ل9، ومن 10 حتى ل15 دوزيام لين دارير لا فواتور. البري بيان سور 110,000 اورو. الور دابا غادي نبداو لاناليز ديال الكانتي ديال غدا 3/1/2021. دونك بالنسبة لرقم 1 اللي هو قيلبا، عنده فميلة ديال 10 سنين، مجرية 12 كورسة، داخلة في 8 الكورسات، عندها 66%. بالنسبة للرقم 2 إلى روميني، عنده فميلة ديال 10 سنين، مديفيري دي 4، بجرية 12 كورسة، داخلة في 8 الكورسات، 66%. بالنسبة للرقم 3 اللي هو لوغون، عندها فميلة ديال 9 سنين، مجرية 11 كورسة، داخلة في 3 الكورسات، معدل 27%. بالنسبة للرقم 4 اللي هو غوسيادرو، عنده مال ديال 7 سنين، ديفيري دي 4، مجري 11 كورس، داخل 7 المرات، معدل مئوية ديال 63%. الرقم 5 اللي هو بازير، عنده 9 الكورسات، مجري داخل في 3 الكورسات، مديفيري دي 4، معدل 33%. الرقم 6 توما، عنده فميلة ديال 8 سنين، مديفيري دي 4، مجري 11 كورس، داخل في 5 ديال الكورسات، معدل ديال 45%. الرقم 7 هو مارتينيز، مديفيري دي 4، عنده 11 كورسة، داخل في 6 كورسات، 54%. الرقم 8 اللي هو رافان، عنده مال ديال 6 سنين، مجري لنا 10 ديال الكورسات، داخل في 8 ديال الكورسات. بالنسبة للوطو دو ريوسيت كبورسونتاج 80%. بالنسبة للرقم 9 اللي هو كوب، عنده مال ديال 6 مديفيري دي 4، مجري 11 كورسة، داخل في 11 كورسة، معدل ديال 100%. بالنسبة للدوزيام لين الرقم 10 اللي هو بارير، مديفيري انتيريور، مال ديال 7 سنين، مجري 10 الكورسات، داخل في 55%. الرقم 11 اللي هو ماتيو بريفار، عنده مال ديال 8 مديفيري دي 4، مجري لنا 12 كورسة، داخل في 10 الكورسات، عنده 83%. الرقم 12 نيفار، عنده مال ديال 6 مديفيري دي 4، مجري 7 الكورسات، داخل في 5 الكورسات، معدل ديال 71%. الرقم 13 أليكسون أبريفار، فميلة ديال 7 سنين، مديفيري دي 4، مجرية 12 كورسة، داخلة في 56%. الرقم 14 اللي هو فيركيوس، عنده مال ديال 8 مديفيري دي 4، مجري 12 كورسة، داخل في 8 66%. واخيرا الرقم 15 اللي هو نيكولا بازير، عنده مال ديال 8 مجري 11 كورسة، داخل في 4، بمعدل ديال 36%. دونك هذا هو لاناليز ديال الكانتي ديال غدا، اللي غادي يكون في مسافة ديال 2100 ديبار الوتوستار، في لا غران بيست ديال فانسن. هذا ستان بري داميريك. بالنسبة للاناليز، بالنسبة للبرونوستيك، غادي نعطيكم 6 ديال الخيل. عندي الرقم 9 والرقم 8، الرقم 1، الرقم 4، الرقم 5 والرقم 14. دونك عندي الرقم 9، الرقم 8، الرقم 1، الرقم 4، الرقم 5 والرقم 14. نتمنى لكم التوفيق ودوز لاكيس غدا ان شاء الله، والى فرصة قادمة بحول الله. مع السلامة.